صباح الخير حبايبي. خامس اليوم راح نكمل درسنا السابق اللي هو كان عن المكنسة الكهربائية. اليوم راح يتم تكملة الدرس كيف احنا بدنا نختار المكنسة الكهربائية عند الشراء. طبعا انتم بتعرفوا أنه كل بيت لا يخلو من المكنسة الكهربائية. إذا ما وجدت بيكون هنالك تفكير أنه في شراء المكنسة الكهربائية أو تجديد شراء المكنسة الكهربائية إذا لا سمح الله كان فيها عطل أو انحرق الماتور، فبطلنا نقدر نستغنى عن المكنسة الكهربائية لأنه حكينا لها استخدامات متعددة كثيرة، وبعدين إنها سهلة التعامل. طبعا من الأشياء اللي لازم نعرفها والطرق اللي لازم نعرفها عند شراء المكنسة الكهربائية التأكد من توفر قطع الغيار للمكنسة. طبعا أكيد بدنا نعرف لما بنفوت على المحل، إذا بتكون مع بابا لما بده يشتري المكنسة الكهربائية من محل الأدوات الكهربائية، أول ما بسأل صنع إيش، يعني بقول لك صنع ألماني، صيني، إيطالي، تركي. فالموجودات في السوق هسه كلياته يا إما يا صيني يا تركي يا إيطالي. فأنت بتأخذ النوعية الجيدة، يعني بتكون الصناعة الجيدة. فليش بنختار احنا بنسأل مثلا الصناعة؟ حتى نعرف اذا بنتمكن من قطع الغيار، او بتسمع بابا بيسأل بقول له في إلها وكيل، مثلا عندنا ماركة ناشونال، مولينكس، اشي بحكي لك إلها وكيل معتمد على اساس انه لا سمح الله خربت هاي المكنسة انه يكون في إلها قطع غيار ومتوفر في اصلاح هاي القطعة الكهربائية. اختيار النوع الذي اختيار النوع زي ما حكيت لك، وعندنا ملحقات لها في التنظيف. يعني في عندنا مكانس كهربائية لما بنروح بدنا نختار، عندنا أسماء متعددة، ناشونال، سوني، كاندي، يعني جميع الأنواع بالأسماء. فعندنا حكينا زي ما حكينا في عندنا صناعات لدول مختلفة، ممكن صناعات أوروبية، أردنية، يعني ممكن موجود صناعات متعددة، صيني، إيطالي، موجود صناعات متعددة لدول متعددة في الصناعات، وانت إلك الاختيار في اختيار المنتج اللي انت بدك تشتري. في ملحقات ممكن تشتري تشتري المكنسة الكهرباء ويكون معاها ملحق انها بتنظف السجاد، يعني استخدامين، تستخدم لشفط الغبار ثم تنظيف السجاد بالماء. يعني هاي ملحقات بتكون موجودة مكنسة الكهرباء. ممكن ملحقات ثانية تكون موجودة معها زي ما حكينا قطع لتنظيف الستائر، لشفط الغبرة أو شفط الدهون. يعني كل سنة في تطور في الصناعات، وممكن يزيدوا ملحقات إلى هاي المكنسة الكهربائية. توفر مركز المعتمد للصيانة زي ما حكيت لك، لما بسأل بابا بحكي له في له وكيل معتمد زي مولينكس، انه مثلا لو خربت انه بنروح بنصلحها عند هاي الوكيل وبكون موجودة قطعها للصيانة. طيب، عندنا كمان اختيار المكنسة الكهربائية التي تناسب مع الوظائف والأعمال المطلوبة. يعني أنا ممكن أشتري مكنسة كهربائية بس لشفط الغبرة، بس ما بشتري مثلا مكنسة كهربائية للغسيل السجاد، لأنه أنا ممكن ما بغسل سجادي إلا مثلا في مكان غسيل السجاد، أو إني أنا بنفسي بغسل السجاد مش في المكنسة بالفرشاية زي ما حكينا بالفرشاية اليدوية، بس إني بدي استخدام هاي المكنسة مثلا لشفط الغبرة وتنظيف البيت بالسجاد بطريقة المكنسة الكهربائية. طبعا عندنا المكنسة الكهربائية ذات جودة عالية. يعني لما بدي أجي أختار المكنسة الكهربائية صراحة ما بدي أنتبه إنه والله هاي رخيصة مكنسة الكهرباء، ممكن إنها رخيصة بس إيش جودتها مش عالية.
وهذا لا يعني انه رخيصة ما بتكون جودتها مش عالية، لا، احيانا ممكن يكون سعرها مناسب والجودة عالية، بس احنا تعودنا انه اذا كان السعر رخيص انه الجودة قليلة. لا، هذا مفهوم خاطئ جدا. لا، ممكن تكون جودة عالية لكن السعر مناسب وبناسبني وبقدر اخذه. الشغله اللي انا بدي انتبه لها عند شراء مكنسه الكهربائيه انه انتبه للفولتيات زي ما حكيت اول مره، يعني قوه الشفط. بدي انتبه مثلا للهيكل المكنسة، هل هو متين مش متين، لو مثلا وقعات خربت هل يمكن صيانتها ام لا يمكن صيانتها. اذا بدي انتبه للجودة العالية. قوة الشفط كم، يعني هل هي مثلا ممكن تكون عندك قوة الشفط حقها نفترض انه حقها 20 دينار او 25 دينار، وقوة الشفط 200 قوة الشفط، يعني هواية ما بتشفط شيء. إذا قوة الشفط أقلها إذا بدك تأخذ من 1200 أو 1600 1800 حتى تكون عندك قوة الشفط قوية جدا لهاي المكنسة الكهربائية. فبدنا ننتبه لجودة المكنسة من ناحية الشفط، من ناحية الهيكل وقطع الغيار في جودتها. المكنسة الكهربائية ذات الثمن المناسب المناسب لدخل الأسرة. هاي مهمة جدا. نفترض أنا بدي أشتري مكنسة كهربائية وراتبي 300 دينار، هل من المعقول اني انا اشتري مكنسة كهربائية ب1000 دينار؟ في مكانس كهربائية ب1000 دينار، هاي اللي تبعت البكتيريا ومش عارف قطعها كثيرة، يعني اسأل والدتك عنها بتحكي لك في، لانه في بينزلوها بعض المصانع، هاي بتشفط السجاد والغسيل وتعقيمه وتنظيفه وكل القصص اللي بتخطر في بالك بمواد التنظيف. فهاي مش من المعقول انا راتبي 300 دينار انا اشتري مكنسة كهرباء ب1000 دينار. إذا بدي أحسب أنا دخلي وإمكانياتي عند شراء المكنسة الكهربائية. احنا اليوم حكينا عن الطرق اختيار المكنسة الكهربائية. بتمنى إذا نزلت مع والدك أو والدتك على السوق وعلى المحلات الكهربائية اطلع على أنواع المكانس الكهربائية، صور إلي إذا كنت طالع الصور هاي وابعث لي، وانتبه اسأل ماما وين هي قوة الشفط. بكون مكتوب على كل مكنسة كهربائية قوة الشفط وقوة الفولتية اللي موجودة على المكنسة الكهربائية، ومكتوب منطقة الصنع، أي دولة يعني مصنوع فيها، وصور إلي هيكل المكنسة حتى تشوف الجودة العالية اللي موجودة على المكنسة الكهربائية. يعطيكم العافية وبالتوفيق إن شاء الله.